اليوم مباراتكم مع الاتحاد ما هي سهلة، شو توقعاتكم، شو تحضيراتكم؟ ان شاء الله هي صحيح مثل ما قلت انك مباراة مش سهلة، بس ان شاء الله نعمل علينا واكثر. يعني المرحلة اللي مرينا بها ان شاء الله تكون كبوة، وان شاء الله اليوم المباراة هاي لازم نصحح اللي مشي راح، ونفرح شوي الجمهور اللي قام مواكبنا وما قام يخسر معنا. احنا في وضع لا يحسد عليه الان، لكن اليوم ان شاء الله نلعب للفوز، يعني ما في حل غير الفوز. وتقريبا استطاعنا خلال الفترة القصيرة تجهيز الفريق من جميع النواحي، بدنيا نفسيا، والفريق جاهز والتوفيق من الله سبحانه وتعالى. مباراة اليوم مع الفتوة أكيد ما هي سهلة، ما في مباراة سهلة، خاصة الفتوة بيلعب باسمه الكبير وفي مساندة جماهيرية مثل ما قلكم مساندة اليوم. كيف تحضيركم للمباراة وتوجيهات كابتن قيس، وكيف راح توقع النتيجة أنت؟ هلا الله يعطيك العافية، كفيت ووفيت. نادي الفتوة نادي كبير، وكل أندية السوري أندية كبيرة. نحن بنحترم كل فرق الخصم، بس سعينا على الشام وقت اللي جينا هدفنا 3 نقاط، وخاصة هلا على ضغطة الدوري. عندنا يوم الثلاثاء في حلب معنا وعير، لو يوم ثلاثاء بنتمنى وجود جماهيرنا كمان في حلب. إن شاء الله بنتمنى نحن اليوم الفوز ومصرين على الفوز. هدفنا كان 3 نقاط ومع أداء ونتيجة إن شاء الله. عندنا كل مباراة، عندنا يعني مباراة الفتوة النواعير، أي فريق عم نلعب معه عم نحط تصميم وتركيز ناخذ 3 نقاط، هي أهم شيء عندنا إياه، والتوفيق من رب العالمين. شو توقعك اليوم بالمباراة؟ أنا متوقع ناكل طابتين، تخسروا. بس جاي محبة للفتوة. جاي طبعا. إن شاء الله النقاط 3. والله هو الاتحاد فريق قوي، بس إن شاء الله نعمل استطاعتنا ونربح 1-0. فريق حلب، فريق الاتحاد مدرسة، بالفعل مدرسة. فتوة مدرسة. والفتوة بس الحمد لله ظروفنا هسه تعرفون ظروف الفتوة شلونها من 5-6 سنين وجاي، بس الحمد لله إن شاء الله اليوم نقدم مباراة حلوة ونرضي هالجمهور الجاي. شو بتتوقع النتيجة؟ والله دحق المباراة بين أقدام اللاعبين. أنا بتوقع اليوم فريقنا راح يضل ماشي على السكة الصحيحة. شكرا للقيس اليعقوبي اللي عم يعطي الروح للفريق، شكرا لأبطالنا اللي عم رجعوا الروح لأمجاد وتاريخ نادي الاتحاد هو وجمهورنا العظيم. وبإذن الله الدوري إلنا، بإذن الله. 2-0 للاتحاد، تيسير الله. 2-0 الاتحاد، والله روحنا وهي بنحبه كثير كثير. شو قد يربح اليوم؟ يا رب 2-0. ان شاء الله ان شاء الله 3-1 للاتحاد. Yeah. مباراة حلوة كانت، متبادل من الهجمات من الطرفين، في إضاعة كان للاتحاد فرصة هدف ثاني. شو بتحكي لنا عن الشوط الأول؟ لا الشباب ما شاء الله ما قصروا يعني، و يعني هو بنخاف من هدول الفرص اللي عم بتضيع، بس لا ان شاء الله اللعبة لأننا مسيطرين عليها بكل اللعب بكل مجريات الشوط. ان شاء الله بالشوط الثاني بنرجع بنكمل على نفس الرتم وبنتوفق بالتسجيل اكثر ان شاء الله. يعطيكم العافية، مباراة حلوة الشوط الاول، عم تصلوا على الجول بس ما عم تقدروا تسجلوا. والله نحن بصراحة من بداية الدوري هلا بنفتقد اللمسة الاخيرة، بس ما تنسى الوقت عم نلعب مع فريق كبير ما شاء الله عنهم، مدرب شيء واضح له لمسه، وبالتوفيق لنادي الاتحاد. شكرا لك. نهاجم وعم نضيع فرص ما قام نتوفق، يعني عم ناكل اجوال بطريقة سيئه جدا. يعني شفت اليوم الشوط الاول يعني كنا بين الاتحاد، الشوط الثاني فرق شوي اللعب، عندنا شوي مشاكل دفاعية، عندنا شوي مشاكل بالوسط، مشاكل هجومية، يعني هذا حال نادينا. يعني استياء الجمهور اليوم حقه، الجمهور حقه، يعني الجمهور بده نتائج. يعني انت خسرت اليوم معناته خلاص صرت بالطابق الادنى، يعني بعالم صارت فوقك. الحمد لله نحن ان شاء الله يعني المباراة الجاية نعمل اللي علينا والباقي على رب العالمين. يعني اول شيء الحمد لله رب العالمين على النتيجة وعلى الاداء. يعني امبارحه كان عنوان درسنا التصميم والارادة، واليوم نفذوا على اساس التصميم والارادة وكانوا كويسين الحمد لله رب العالمين. اليوم مباراة حلوة تعكس شيء لعب قدمه فريق الاتحاد وتواصل الانتصارات. الحمد لله رب العالمين. اليوم اللي انا مبسوط عليه هو الروح والاداء، يعني اكثر عن نتيجة. 3 نقاط يعني ممكن يجوا، ممكن تتعثر احيانا، بس الاداء هذا الحلو واللعب على الارض فعلا يعني استمتعنا نحن بالملعب، بتمنى نكون متعنا الجمهور تبعنا. الحمد لله رب العالمين، وان شاء الله نحن عم نمشي خطوة خطوة. واضح اليوم التصميم والارادة عند الفريق انه يتم متابع بمسيرته لحتى يكون منافس على اللقب. طبعا يعني الفريق بعد ما قدم المباريات السابقة المستويات، يعني ما بقى نرضى نحن ان شاء الله غير مواضيع يعني الدخول للمنافسة. يعني اليوم انت المباراة عم تلعب مع نادي الفتوه، نادي الفتوه فريق جيد وبنحترمه نحن كثير، وما عندنا فريق صغير نحن. دخلنا المباراة يعني ما عم فكر غير بثلاث نقط. ان شاء الله نحن سياستنا ان شاء الله وتعالى من هلا بدت سياسة الدخول ببطولة الدوري، ويعني والحمد لله انه ما خجلنا الجمهور والشعب بحلب، بتعرف شلون صاير الوضع، يعني الحمد لله رب العالمين. الاتحاد ما بقى يوقف، ما بقى يتوقف، ماشي بطريقة للمنافسة. هذا يتوقف على اللاعبين، ما توقفش علي انا، انا حجر في البناية الموجودة كلها، انا نمثل حجر، okay، بس اللي قرروا اصحاب القرار الفعليين هم اللاعبين على الميدان. انا لا سجلت اليوم، لا سويت عرضية، لا حميت العرين، اللعيبة.